الله، ما شاء الله، الله أكبر يا جماعة. هاي مصافحة مثل ما انتو طلبتوا، حتى جريدة بيلد عم تحكي عن هذا الموضوع، مصافحة وزير الخارجية، ووصفوه 44 سنة عمره أسعد شيباني، وصافح بعد ما انه هل نجحت النقد اللي نقدناه اياه، هيك كانوا عم يتحدثوا. طبعا مصافحة مع أنا لينا بيربوك اللي هي وزيرة خارجية ألمانيا على هامش مؤتمر لدعم سوريا. وطبعا ألمانيا رح تقدم 50 مليون يورو إضافي. طبعا قديش بيطلعوا 25 مليون؟ يعني 2 يورو لكل مواطن، ولكن مو بالرقم، ممكن ب 50 مليون في بيوت حتى سعرها 100 مليون. فمش الحال، والحمد لله الصحافة تحتفل بهذه المصافحة. أنا لينا بيربوك وأسعد الشيباني، تحية لكم، احفظوا هذا الفيديو وشاركوه. على خلف يحييكم.